السلام عليكم شير زيليف ديال بروميير اني دو باكالوريا. مرحبا بكم في هذه لا فيديو هذه اللي غادي نخدموا فيها لا بواط ا ميرفاي، وغادي نشوفوا فيها اهم الحوايج اللي خص ضروري التلميذ يكون عارفهم. قبل ما نبدا نتمنى ما يكونش الملل كيسيطر عليكم في هذا الوقت هذا ديال الحجر الصحي وديال رمضان. صعيبه فيه شويه الخدمه الله يحسن العوان، ولكن بغيتكم تكونوا كاملين حيويه وكاملين نشاط، لان كاينه نقاط ايجابيه اللي هي الوقت اللي عندكم كافي جدا، ما عمرو توفر الاجيال السابقه وما عمرو ما غيتوفر الاجيال اللي من قبل. دونك هذه فرصه ذهبيه كيخصكم تستغلوها. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا الحوايج المهمين بزاف لا بواط ا ميرفاي اللي خص ضروري التلميذ يكون عارفها قبل ما يمشي الامتحان. بحال بغينا نقولوا الاساسيات ديال هذا لو غومو هذا. فيديو غادي تكون فيه تقريبا واحد ما بين 20 حتى 30 دقيقه، كيساوي الشيء الكثير. نقدر نضمن لك جوج ديال النقاط في الامتحان الجهوي بيان سور الا تحطات لا بواط ا ميرفاي. اذا اش فيها الا تبعنا الفيديو ركزنا معاه. فيوميا كنتفرجوا في مسلسلات ونضيعوا فيهم وقت، ربما 4 سوايع 3 سوايع في النهار على الاقل كتفرجوا في مسلسلات. ما فيها باس فيديو ديال 20 او 30 دقيقه نستافد منه وينفعني، وان شاء الله تكونوا من الناجحين. يا ربي تسهل عليكم. وكذلك ماشي غير ناجحين، يعني تكون عندكم نقطه اللي هي مزيانه في الجهوي، بحكم انكم غادي تدوزوا الامتحان البكالوريا وغتحسب لكم النقطه ديال الجهوي. نتمنى ان شاء الله تكون عندكم نقطه جيده. اذا قبل ما نبدا اوسي كنحاول ما امكن ننبه هذه المساله اللي هي ضروريه. فالاستفاده من الفيديو ما كتكونش فقط بانني نتفرج في الفيديو ندير بوز ونحط واحد الورقه ديالي ولا واحد لاجوندا وواحد ستيلو، واي معلومه قالت انا ما عارفهاش ولا حتى كنت عارفها ماشي مشكل، نختبر نفسي. نسجل هذيك المعلومه عندي في واحد لاجوندا تكون خاصه، راني ندير واحد الدفاتر ننظم فيه الفرونسي مثلا، دونك لا ماتيير ديال الفرونسي، ونقسموا لا بواط ا ميرفاي ديرني جور اونتيغون، وكل فقره نحط فيها المعلومات اللي كتبان لي مهمه. فبلا شك ما غيكونش هذا اول فيديو كتشوفوه، لان تكونوا تفرجتوا ديجا في فيديو اخرين. نحاول نشوف الشيء المشترك ما بين لي فيديو كاملين، يعني كل استاذ كيحاول يبارطاجي واحد المحتوى اللي في نظره هو اللي مهم. الوغ انا ملي غادي نشوف هذا الفيديو اش غادي نقول؟ غادي نقول هاد الاساتذه كيعاودوا واحد المساله كاملين. اذا هاد المساله فبطبيعه الحال هي اللي غتقدر تحط بنسبه كبيره في الامتحان الجهوي. متفقين؟ اذا ديروا بوز لا فيديو ونكتب المعلومات، وبطبيعه الحال ملي نسالينا هاد الشرح ديال هاد لو غومو هذا، فنبغيكم ديروا واحد تيست راسكم، يعني واحد الاختبار بوحدكم. تشدوا هاد لو طابلو هذا وهاد لي تيتر اللي هما بالازرق تكتبوهم، والمحتوى اللي هو لا ريبونس ديالهم هنا تحاولوا ديروها راسكم. يعني نكتب الطابلو بوحدي ونمشي نعمرو بوحدي بطبيعه الحال. من بعد ما نتفرج في الفيديو نحس براسي فهمت مزيان نمشي نختبر راسي. ساعه ديال الخدمه ما دات ما جابت قدام 24 ساعه ديال اليوم. الوغ نبداو على بركه الله. دونك غادي نشوفوا لا بريزونطاسيون جينيرال دو لوفر، يعني واحد التقديم عام ديال هاد لوفر هذا. فكيف ما كتشوفوا لو تيتر هو لا بواط ا ميرفاي، و il faut faire attention puisque plusieurs élèves تيكونوا عارفين لا ريبونس، مي بوندون ليكريتور ديال هاد لو رومون هذا لو تيتر ديالها ما تيكتبوش بالشكل المناسب. متفقين؟ دونك هنايا ماجيسكول ا افيك اكسون اي اس. هادو هما اغلبيه الاخطاء اللي كيرتكبوهم التلاميذ، ما نبغيكمش تطيحوا فيهم. دونك لو تيتر هو لا بواط ا ميرفاي. بالنسبه للوتور الكاتب ديالنا فهو احمد الصفريوي. دونك شوفوا مزيان كيفاش تكتب احمد الصفريوي، ماشي الصافريوي با وانما ب والحرف الاول بويسكو سي ان نون بروبر. دونك لا بروميير لتر اي اون ماجيسكول. Donc A majuscule S majuscule. Ahmed الصفريوي né en 1915، فهو تزاد في 1915 à فاس في مدينة فاس. Il est mort en 2004 à Rabat، ومات في 2004 بمدينة الرباط. ندوزو لو جونغ ليتيرير. هنا غادي نفتح واحد القوس بحكم ان بزاف ديال التلاميذ كيتخلطوا لهم المعلومات وكيدخل لهم شي في شي. دونك لو جونغ ليتيرير، اذا هاد لو جونغ كاين فيه بزاف ديال الصياغ، ولكن لو جونغ اللي معروف اللي تقريبا التلاميذ كاملين عارفينه هو لو رومون اوتوبيوغرافيك، يعني واحد لو رومون اللي هو اوتوبيوغرافيك. لو جونغ ليتيرير.
هاد لو جونغ ليتيرير ولا بيان لو جونغ دو لوفر فكيختلف على لو جونغ دو لا ليتيراتور. فانتبهوا الله يرضي عليكم، لو جونغ دو لوفر هو رومان اوتوبيوغرافيك. علاش رومان اوتوبيوغرافيك؟ الا قال لكم جو سوفي فوتر ريبونس غتكتبوا ليه بويسكون لا بريزونس دو برونون بيرسونيل اللي هو جو، وعندنا اوسي ان لو بيرسوناج هو نفسه لوتور، هو نفسه لو ناراتور، يعني المؤلف هو نفسه الراوي، هو نفسه الشخصيه اللي عندي في هذا الرومون. هذا هو التعليل علاش عندنا رومون اوتوبيوغرافيك. لو جونغ دو لا ليتيراتور، لاحظوا معايا كيفاش كاين الفرق هنا غير دو لا ليتيراتور مع ليتيرير، وما عندهمش لا ميم ريبونس. ملي كيقول لك لو جونغ دو لا ليتيراتور يعني نوع ديال التيار الادبي، فهذه سي اون ليتيراتور ماغريبين ديكسبرسيون فرونسيز، سي اون ليتيراتور ماغريبين ديكسبرسيون فرونسيز. وهنا كيجي واحد السؤال بعض المرات تيقول لك بوركوا لوتور utilise des mots qui sont arabes, qui sont marocains في هذا لو رومون هذا. فتو سامبلومون سي بور انكري هذا لو رومون هذا دون ان كونتكست مغربين، يعني باش يحط ليا هذا لو رومون ديالي وباش يركز على انه راه اصل مغاربي. ومنين تنقولوا مغربين فتنقصدوا بها واحد الدول العربيه اللي هما الجيري وليجيبت لا تونيزي اي لو ماروك. فهاد الدول المغاربيه كتمثلهم تقريبا نفس اللغه. فغندوزو لي زوتر اوفر دو لوتور، يعني مؤلفات اخرى للكاتب من غير لا بواط ا ميرفي. فعندنا لا ميزون دو سيرفيتود، لو جاردان دي سورتيليج اي لو شابلي دومبر. نتوما مطالبين تحفظوا غير جوج هما اللي كيتحطوا في الغالب، تيقول لك écrit deux autres œuvres d'Ahmed السفريوي. لي دات هنا نردوا البال، لي دات مهمين. فلا دات ديكريتور يعني الوقت اللي تكتبات فيه هذا لو رومون هو 1952، اما لا دات دو باريسيون ولا دو بوبليكاسيون يعني تاريخ النشر او تاريخ الظهور فهو 1954. الفرق هو عامين، 2 زون. دونك تكتبات في 52 وتنشرات في 54. انتبهوا لهادو، راه كاينه بزاف تيتلفوا. لي زيفينمون دي رومون، هاد لي زيفينمون دي رومون زدتهم لكم هنايا بحكم ان هاد السؤال كان تحط في جو بونس في الجهه ديال طنجه، وكانوا قالوا لهم هاد الاحداث ديال هاد لو رومون في اين سنه وقع. ركزوا معايا في السؤال، قالوا لهم الاحداث يعني لي زيفينمون دي رومون اكيل طون ولا اكيل اني يعني وقعوا. فتا شي حد تقريبا ما جاوب. علاش؟ لان هاد لا دات هادي ما كتقراش وانما كيستنتجها التلميذ الراسو. بوركوا؟ شنو تيقول لك الاحداث ديال لو رومون؟ الاحداث ديال لو رومون واقعه ولو نغاتور شحال عنده 6 سنين، وفاش تزاد في 1915. اذا اللي بغينا نعرفوا الوقت اللي وقعت فيه الاحداث كنشدوا 1915 اللي هي لا دات دو نيسونس وكنزيدوا عليه 6 سنين كتعطيني 1921. اذا هاد الاحداث اللي وقعت في 1921. هذا كونسيرنون لا دات. كونسيرنون لو ليو ربما يجي هذا السؤال هذا بعض المرات تيقول لك لو ليو دي زيفينمون ديال هاد لو رومون فين واقعين، فهو تو سامبلومون كاينه في لا فيل دو فاس اي لي ريجيون. فاللي كاينه في لي كارتيي، في لي زامباس، في لي رويال، يعني في الزناقي وفي الدروبه ديال لا فيل دو فاس. ندوزو ليبوك هي الحقبه الزمنيه. فالحقبه اللي وقع فيها هذا الشيء هذا ما كنتكلموش على السنه ولكن كنتكلموا على القرن. ملي تنقولوا ايبوك يعني اين قرن، فهو لو 20 سيكل. تقول لي كيفاش لو 20 سيكل؟ باش كنعرفها سي تري سامبل. فكنشوف الوقت اللي تنشرات فيه هاد لو رومون هذا او اللي تكتبات فيه، وكنحيد هاد الجوج هادو ما كنحسبهمش، كنشد غير هذا زائد هذا. شو كنشدو هاد 19 وكنديروا لها زائد 1. اذا 19 زائد 1 كتعطيني 20. اذا ليبوك هي لو 20 سيكل. ونفس الشيء بالنسبه لو ديرني جور دان كونداني. الا مشينا وخدينا 1829 اذا غادي نحيدو 29 ونخليو غير 18 زائد 1 كتعطيني 19. اذا ليبوك ديال لو ديرني جور هي لو 19 سيكل. لو تيب دو تيكست وردوا البال كاين اللي كيتغلط ليه لو جونغ مع لو تيب. لو جونغ سي ان رومان اوتوبيوغرافيك. لو تيب دو تيكست لا، فهو اما ناراتيف اما ديسكريبتيف، اما بارفوا تيقدر يكون لي دو، تيقدر يكون ناراتيف ديسكريبتيف. فالاشارات لي زانديس اللي تيكونوا عندي باش نقدر نقول على انه ناراتيف كيكون عندي واحد الهيمنه ديال لو باسي سامبل على هاد ليكستري اللي تيعطيني،
بطبيعة الحال باش نعرفو descriptif فكنركز على لو طون اللي هو l'imparfait puisque l'imparfait sert à décrire une situation, un lieu, bien un portrait d'une personne quelconque, et on utilise le passé simple pour narrer, pour raconter un événement. Le contexte historique او لا بحال بغينا نقولوا يعني الحقبه الزمنيه ولا الموقف التاريخي يعني في ديك اللحظه اشنو كان شنو هو الحدث اللي كان مهيمن فكانت عندنا لا كولونيزاسيون فرونسيز يعني الاستعمار الفرنسي او الحمايه الفرنسيه. دوزو لو ريجستر ليتيرير او بيان لا توناليتي هادو عندهم جوج ديال السميات وفي الغالب التلميذ كيتحط له لا توناليتي ما كيعرفهاش في الغالب كيكون عارف غير ريجستر ليتيرير فلو ريجستر ليتيرير هو لا توناليتي هو نفسه عنده جوج ديال المرادفات. لو ريجستر ليتيرير اللي عندي في لا بواط ا ميرفاي فكاينه لو ريجستر اللي هو ليريك وهاد ليريك هذا il est enrichi par les sentiments et par les émotions du narrateur et d'ailleurs il exprime ses souffrances, sa douleur, sa solitude. Il était toujours solitaire. فهاد لو رومون هذا il est enrichi par les émotions et les sentiments. فكنتكلموا على واحد لو ريجستر اللي هو ليريك وغنقولوا رياليست لماذا بويسكو شنو هي رياليست هي حقيقي حيت كاين الرياليست وكاين الفانتاستيك فالرياليست هي واحد لا نوفيل ولا واحد لو ريسي ولا واحد لو رومون اللي تيكون حقيقي الاحداث ديالو حقيقيه دونك سو سون دي ايفينمون ريال والعكس ديالها هي فانتاستيك. ندوزو لا فوكاليزاسيون فلا فوكاليزاسيون هي الزاويه اللي كيعاود لينا منها لو ناراتور هاد القصه ولا هاد الاحداث. ما معنى الزاويه يعني فاش كيعاود واش هو كاينه شخصيه في لو رومون واش هو فقط متفرج ما عارفش الاحداث المستقبليه واش هو اكسترن. اذا بصفه عامه فلا فوكاليزاسيون كاين ثلاثه الانواع كاينه انترن وكاينه اكسترن وكاينه زيرو. الانترن هي اللي عندنا في هذه الحاله ديال لا بواط ا ميرفاي. ما معنى انترن هي باش كيكون عندي لو ناراتور يعني اللي تيحكي هو نفسه الشخصيه اللي عندي في لو رومون وهو نفسه الكاتب هي هذه الحاله وردوا البال فالوتور هو احمد الصفراوي لو بيرسوناج هو سيدي محمد لو ناراتور هو سيدي محمد متفقين مزيان. lieu des événements فالمكان اللي وقع فيه الاحداث كامله فهي لا فيل دو فاس تنظن هذه سهله. لو بيرسوناج برينسيبال سي سيدي محمد لو بيرسوناج برينسيبال يعني الشخصيه الرئيسيه اللي عندي في هذا الرومان فهو سيدي محمد سي ان انفون دو 6 ans. ندوزو لو ريزومي جينيرال دو لوفر يعني ملخص شامل لهاد الروايه هذه. فلوتور ناراتور بيرسوناج كنركز عليها هاد لوتور ناراتور بيرسوناج يعني الكاتب راه هو المؤلف هو الراوي هو الشخصيه. il raconte une partie de son enfance تيحكي لنا واحد الجزء من الطفوله ديالو alors qu'il avait 6 ans يعني باش كانت عنده 6 سنوات par un va-et-vient entre le point de vue de l'auteur narrateur adulte et enfant. فهاد الروايه هذه كان عندنا واحد تبادل الادوار اللي بغينا نقولوا مره تيتكلم لو ناراتور اللي هو كبير ادولت ومره كيتكلم لونفون اللي هو سيدي محمد. فصون فيغيتابل امي سي سا بواط ا ميرفاي فالصديق ديالو الحقيقي هو لا بواط ا ميرفاي. فكيفاش شفنا كانوا عنده يعني بليزيور كوليغ بليزيور انفون et ne jouait pas avec eux, et ne se sentait pas bien avec eux, donc elle se sentait toujours seule malgré l'entourage des amis, des élèves homicides ainsi que les enfants du quartier. فالauteur raconte ses journées homicides فهو كان تيحكي على الايام ديال homicide يعني في المسيد اللي هي ليكول كورانيك auprès du frère فكان واحد لو فري ولا هو لو ميتر دو ليكول كي ديريج هاد ليكول هادي و et de ses collègues وكذلك مع الاصدقاء ديالو لي زونفون اللي هما ما تيعتبرهمش اصدقاء. لا ميزون دو دار الشوافه ومن بعد غيتكلمني على دار الشوافه اللي هي لا ريزيدونس يعني الاقامه اللي ساكن فيها لي بيرسوناج برينسيبو ديال لو رومان ديالنا اي لي زابيتود دو سي زابيتون وغادي يركز لنا على العادات لي زابيتود لي تراديسيون اي لي كوتوم ماروكان دو سي زابيتون. ندوزو ليفينمون اللي هو ايفينمون برينسيبال في هاد لو رومان فهي لا بيرت دو كابيتال يعني فقدان الثروه اولا لي بودجي ديال الاب ديالو فهو فقد ديك الثروه اللي كانت عنده الفليسات اللي كان عنده المؤونه فقدها. لو بير اللي هو سميتو سيدي عبد السلام ففقد هذيك الثروه فين دون لو سوق دي حيك يعني فقدها في واحد السوق ديال التواب وديال الحرير وهداك الشيء سو كي في بيرتوربي لا في دو لا فامي فهو هذا الشيء هذا اللي جعل رول لي الحياه ديال العائله اي لي دوفني بوفر وصبحات فقيره هاد العائله هذه دو ناراتور.
بطبيعة الحال الأب ما غاديش يبقى مكتوف الأيدي، كنعرفوا الرجال كي دايرين، ما يمكنش يخلي العائلة في هذه الوضعية هذه. اشنو غادي يدير؟ غادي يقرر أنه يخرج من المدينة ويمشي لنواحي ديال المدينة باش يخدم. دونك انسي سون بير كي كيتا لا فيل بور ترافايي، دونك خرج من المدينة بور ترافايي مواسونور باش يخدم حصاد دون لا ريجيون دو فاس، في النواحي ديال فاس. اي بوندون سون ابسونس، احمد الصفريوي واثناء الغياب ديال الاب ديالو، فاحمد الصفريوي كان تيوصف لنا ال ديكري سا سوفرونس اي سا سوليتود، كان تيحكي لنا المعاناه ديالو والوحدانيه ديالو، و اترافير تو سي زيفينمون، وبمرور تقريبا جميع الاحداث ديال القصه ديالنا. فلا بواط ا ميرفاي كانت شيء مهم وعنصر اساسي في لو رومون ديالنا، ودايوغ راه هو لو تيتر ديال لو رومون. elle offrait à un enfant du réconfort، فهي كانت كتمنح الطفل ديالنا اللي هو سيدي محمد واحد النوع من الارتياح. et représentait pour lui un moyen d'oublier les ennuis، كانت كتمثل ليه هي واحد الوسيله باش ينسى الملل ديالو. il vivait dans un monde imaginaire، ويعيش في واحد العالم اللي هو ايماجينير. يعني هنا لا بواط ا ميرفاي سي اون بيرسوناج كي ايماجينير با ريال، يعني كيعتبرها شخصيه واخا هي ماشي شخصيه حقيقيه بالنسبه للراوي، فهي شخصيه كي تنقولوا ايماجينير يعني ماشي حقيقيه. لو ناراتور نقدو هنا نذكروا تقريبا دو كاركتير اللي كيميزوا الناراتور ديالنا. اشنا هما هاد لي كاركتير هادو؟ فكان انه غيفور، يعني كان تيبغي انه يعيش في العالم ديال الاحلام، وكان توجور الي سوليتير، يعني il se sentait toujours seul، كان تيبغي انه يحلم، يعني il baigne dans un monde imaginaire où il y a de la fantaisie, ainsi que il évite d'être avec les élèves du MSID et les enfants du quartier. وهكذا كان سوليتير، يعني il aime être seul. هادو جوج ديال لي كاركتير اللي كيميزوا ليا احمد الصفري او النغاتور ديالنا اللي هو سيدي محمد. دابا ندوزو نشوفوا لي بيرسوناج برينسيبو، الشخصيات الرئيسيه اللي عندي في هذه الروايه. اول شخصيه مهيمنه فهي جو، اللي كتساوي لي لو ناراتور، اللي كتساوي لي سيدي محمد. دونك شكون هو سيدي محمد؟ سي لوتور ناراتور بيرسوناج معروفه. الي لو فيس دو لالا زبيده، فهو الابن ديال لالا زبيده، اي دو سيدي عبد السلام. il سابيل سيدي محمد، والاسم ديالو سيدي محمد. الي اجي دو 6 ans، العمر ديالو 6 سنوات. سيدي عبد السلام فهو لو بير دو ناراتور، يعني الاب ديال لو ناراتور ديالنا. سي ان نوم دوريجين مونتانيير، فهو واحد الرجل ذو اصول جبليه، يعني جاي من المناطق الجبليه. الي تيسرون يعني تيخدم في الثوب. الي باربو، هادو لي كاركتير ديالو. الي باربو عنده واحد اللحيه، فور قوي، اي دو اوت تاي، وعنده واحد القامه اللي هي طويله. دوزو لالا زبيده. فلالا زبيده لا مير دو ناراتور، هي الام ديال الناراتور، اي سي ليبوز دو سيدي عبد السلام. elle croit aux superstitions، يعني كتامن بزاف بالشعوذه. elle est âgée de 22 ans، وعندها تقريبا 22 سنه. or que son époux اللي هو سيدي عبد السلام elle est dans la quarantaine، يعني في النواحي ديال 40 سنه. اذا سيدي عبد السلام عنده 40 عام ولالا زبيده 22 سنه. لا شوافه، سي اون فوايونت، هي واحد الشوافه. سي لا برينسيبال لوكاتير دو دار الشوافه، يعني هي الا بغينا نقولوا الكرايه الرئيسيه ديال ديك دار الشوافه، بحال بغينا نقولوا مده قديمه وهي كاريه، ولات هي اللي مكلفه بالكراي جداد اللي من ضمنهم لونغاتور ديالنا. اون لابيل طونت كنزه، فهي الاسم ديالها الحقيقي هو كنزه، وتيعيطوا لها الاسم ديال طونت كنزه، عمتي كنزه، بحكم المجتمع المغربي والثقافه العربيه بصفه عامه، فاحتراما لواحد الشخص اللي تيكون كبر منا تنعيطوا ليه عمتي ولا خالي ولا عمي ولا. دريس العواد. دريس العواد سي ان فابريكون دو شاري، كيصايب المحارات اللي كيحرثوا بهم الارض. دونك الي ايبو دو رحمه، هو الزوج ديال رحمه. الى اون في اجي دو 7 ans، وعنده واحد البنيه اللي عندها 7 سنين كي سابيل زينب. فهاد البنيه هذه اللي سميتها زينب ما كانش كيبغيها لو ناراتور، دونك لو ناراتور ديتيستي زينب، دونك كان تيكره زينب اللي كانت بلوز اجي كو لوي دان، يعني هي عندها 7 سنين وهو عنده 6 سنين. فاطمه البزيويه. فاطمه البزيويه elle partage avec la famille du narrateur le deuxième étage. فاطمه البزيويه هي اللي كانت ساكنه مع لو ناراتور في الدوزيام ايطاج، وبطبيعه الحال مع الزوج ديالها اللي هو سميتو علال، والحرفه ديالو جارديني، تيخدم في الجرده. دوزو لعبد الله مول الحانوت. عبد الله دونك الي ايبيسيي، دونك هو مول الحانوت. il est très aimé par سيدي محمد،
فهو محبوب من طرف سيدي محمد grâce au récit fantastique qui lui raconte. علاش كان تيبغي سيدي محمد؟ لانه كان تيعاود ليه قصص خياليه كي lui raconte اللي كانت كتعجبو. كيف قلنا ان لو ناراتور كان الي ريفور الي ام لو موند دو لا فانتيزي، فكانوا كيعجبوه دوك القصص ديال عبد الله، ميم سي كانت الفتره اللي تيدوز معاه في الحانوت فهي جد قصيره. ندوزو للفقيه. لو فقيه دو مسيد. فالفقيه سي لو ميتر دو ليكول كورانيك، فهو المعلم ديال المدرسه القرانيه. لي كاركتير ديالو إل سومنول سوفون، فهو كان دائما اغلبيه الاوقات ديالو غير تيجمع ما مسوقش كاع لذاك القسم، ومره ملي تيفيق إل ديستريبي دو كو دو باغيت او هازار، فكان تيفرق عليهم واحد الضربات ديال واحد العود مصنوع من السفرجل، يعني دو كونياسي، باش يخلعهم باش يبقاو رادين معاه البال، ومن بعد كيقلب يعاود يرجع لشي بلاصه اخرى باش يكمل النعاس ديالو. لاله عيشه. دونك لاله عيشه هي واحد جاره قديمه ديال لاله زبيده. سي اون اونسيان فوازين دو لاله زبيده. elle prétend être une شريفه، وكانت كتدعي انها راها شريفه، ولو ناراتور ما كانش كيبغيها، وإلا عقلتو فاش كان وصفها قال ان راسها لاصق في القزره ديالها بحال ما عندهاش العنق، وكان قال عليها انها يعني إلي بلو لارج كو اوت، يعني عندها الغلظ اكثر من الطول. وصفها بواحد لا مانيير اللي هي ديفالوريزونت. وهاد لاله عيشه هي اللي كانت تتشجع لاله زبيده انها تمشي تزور السادات والشوافات، كانت كتديها لبلايص اخرين، بحكم ان لاله زبيده ما كانش، حيت لاله زبيده راها ساكنه في دار الشوافه اللي فيها كنزه، ما كانش كتعامل مع كنزه بحكم انها شوافه، لان ما كانش كتثق في القدرات ديالها، ولكن كانت كتمشي تقلب على سادات اخرين وعلى زاويات اخرين. دغيس لو تينيو. هاد دغيس هذا هو بمثابه الخادم، يعني الفيدال، يعني كيفاش غادي نقولوا خادم وفي لسيدي عبد السلام، يعني هذا خدام عند بات لو ناراتور سيدي عبد السلام. il est fidèle serviteur de سيدي عبد السلام. il faisait des commissions، فهو كان تيتسخر لسيدي عبد السلام، كيجيب له السلعه للدار، بعض المرات التقضيه ديال الدار، وبعض المرات كيقدر يدير الميناج، وبعض المرات كيدور ليه الحرير في ديك في واحد لابوكل. مزيان. دابا تقريبا شفنا اهم الشخصيات اللي عندنا وكذلك لو ريزومي. ندوزو نشوفوا لا ريزيدونس دو دار الشوافه. هاد لا ريزيدونس غادي تعاوننا باش نقدو نتكلموا الا جا في الامتحان هاد السؤال هذا، نقدو نستعملوا هاد لا ريزيدونس باش نتكلم على واحد الشخصيه من الشخصيات. لاحظوا معايا، فدار الشوافه مقسمه للسفلي، الطاج الاول الطاج الثاني. السفلي كنقولوا ليه لو غي دو شوسي، لو غي دو شوسي هو السفلي، وشكون ساكن فيه؟ كنزه بوحدها، كنزه لا فوايونت اللي كانت كتستقبل الزبناء ديالها اللي كانوا اكثريتهم عيالات. من مورا لا غيد شوسي بروميير ايطاج شكون اللي عندي رحمه وراجلها دريس العواد. ودريس العواد قلنا سي لو فابريكون دي شاري، هو اللي كيصايب المحرات اللي كيحرثوا به الارض. اي لوغ في زينب، واللي عندهم بنيته سميتها زينب، وكيف قلنا انها كبر من لو ناراتور بعام وما كانش كيحملها لو ناراتور. دوزيام ايطاج، الطاج الاخر، دوزيام ايطاج هو اللي فيه لو ناراتور ديالنا، وكيتقاسموه بجوج. اذا لاحظوا معايا، الطاج الاول كنزه بوحدها، الطاج الثاني رحمه وراجلها بوحدها، الطاج الثاني كاينه فاطمه البزيويه وراجلها علال لو جاردينيي، ما عندهمش الابناء، وكاينه سيدي محمد والاب ديالو سيدي عبد السلام، اي سامير لاله زبيده. فوالا علاش درت لكم هاد التصويره ديال لا ريزيدونس، باش ربما حيت ليماج هي اللي كيعقل عليها التلميذ اكثر، الصوره هي اللي كيعقل عليها التلميذ اكثر ملي تيكون تيذاكر وملي تيكون تيراجع. فربما يجي واحد السؤال يقول لك تكلم هنا مثلا على دريس العواد، انت دريس العواد نسيتي اش كيدير وما بقيتيش عاقل، ولكن راه التصويره غتبين لك على ان دريس العواد كان في الطاج الاولاني. تقدر تقول على ان دريس العواد il habite دون دار الشوافه، يعني كان تيسكن في دار الشوافه. il habite دار الشوافه او بروميير ايطاج، يعني في الطاج الاول، افيك سا فام رحمه اي لوغ في زينب مثلا. هذه تقدر ترجع لك انك تتكلم شي شويه وتربح نقيطات في الامتحان. دونك كذلك الشيء هنا بالنسبه لفاطمه البزيويه اللي في الدوزيام ايطاج. فوالا هذا كان الفيديو الاول. دونك في الفيديوهات الماجيه ان شاء الله غنحاول نقسم لكم الاحداث ديال لو رومون ديالنا على شكل 3 سيزون، بحكم ان
الاحداث كتمر في 3 سيزون، كتمر في الفصل ديال ليفير، ثم لو برانتون، ثم ليتي، دونك الشتاء والربيع ثم الصيف. وغنحاول نخلي الاحداث ديال الشتاء بوحدهم والاحداث ديال فصل الربيع بوحدهم والاحداث ديال فصل الصيف بوحدهم. علاش؟ باش تعاونكم في لا سيتوياسيون دو باساج. فوالا تقريبا هذا كان كل ما لدينا في هذا الفيديو هذا. اللي عنده شي اشكال يطرحوه في الكومنتير، اللي عنده شي تساؤل، اللي باغي شي شابيتر نخدموه يحطوا ليا في كومنتير. مروا اعانكم الله اي بون كوراج.